السلام عليكم خوتي، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا داكشي اللي درت في الفيديوهات اللي قبل. Donc غنحاولوا اننا نكملوا على الدرس ديالنا. Donc دابا غادي نجبدوا l'équation différentielle vérifiée par واحد Q اللي هي واحد الشحنة يا. Donc دابا بالاستعانه بقانون اضافية التوترات اللي هو واحد d I dt، شنو عارفين؟ عارفين ان واحد E حسب هذاك ال exercice اللي كنا خدامين، عارفين ان E كتساوي ليا هي واحد U R plus واحد U C ياك. On حسب قانون اوم شنو عارفين؟ ان U R، هاد U R تساوي هي واحد R fois I، avec ان I شحال كتساوي؟ كتساوي هي واحد dQ sur واحد d de t. Donc هادشي هذا كنا عرفناه حنايا في الفيديوهات اللي قبل. Donc اي حاجة كتبتها انايا حاول انك تكتبها معايا حيت غادي تحتاجها. Alors هاد U R شنو غادي تولي كتساوي لي؟ U R تساوي هي واحد R fois I اللي قلنا تولي ليا هي واحد d de Q sur واحد d de t. Donc بالنسبة ل U R راني تهنيت منه، راني رجعتها بدلالة Q ياك. Donc دابا غادي ندوز انايا ل U C. اي U C شنو عارف عليها؟ عارف ان U C كتساوي ليا هي واحد Q sur واحد C. Donc درناها في اول فيديو. Alors finalement E شحال غادا تساوي ليا؟ غادا تساوي لي هي واحد R d de Q sur واحد d de t plus واحد Q sur C. Donc انايا هنا عندي Q sur C، انا ما بغيتش la capacité، بغيت غير Q الشحنة ياك. Donc دابا شنو غادي نديرو؟ عندي هاد البيعة والشريه كاملة مالها غادي نضربها في واحد C ياك. Donc شنو غادي يولي عندي؟ اش ولا عندي واحد E ياك تساوي واحد R C d de Q sur واحد d de t plus واحد Q. وهذه هي معادلة التفاضل التي تحققها الشحنة Q ياك. ولكن واش كملت انا السؤال ديالي؟ لا مازال، يلا كضربش فيه 50%. هنا نسينا ما ضربناش في C. Donc حتى خصنا نضرب في C. Donc C E كتساوي لي واحد R C d de Q sur d de t plus واحد Q ياك. Donc دابا شنو غادي نجبدو؟ غادي نجبدو الحلول، حل المعادلة التفاضليه. Donc solution de équation différentielle ياك. Donc دابا شنو عارفين؟ On sait que ياك ان واحد Q تساوي هي واحد C fois U C ياك. هادي عارفينها من جبناها، جبناها من لهنا. يعني عندي U C كتساوي ليا Q sur C، alors Q كتساوي ليا هي U C fois واحد C. دابا الا جيتو تمعنتي مزيان في هادشي هذا اللي كاتب انايا هنايا. Donc شنو عندي هنايا؟ Q كتساوي ليا هي واحد C fois U C de t. واش هادي ما فاتش لينا حنايا جبدناها؟ Donc on ياك ان U de C ياك كيساوي ليا هي واحد E واحد moins ال expo ديال moins t sur واحد A C. Donc هادي كنا جبدناها، ها مين جبدناها من الفيديو اللي كنا درنا قبل ياك، باش جبدنا l'équation différentielle او الحلول ديال l'équation différentielle بالنسبة U C ياك. Donc عليها نتوما باش تبغيو تبريباريو او باش تبغيو تفهموا الدرس حاولوا انكم تمشيو بالمنهجيه اللي غادي بها انايا. علاش؟ حيت الا مشيتي بالمنهجيه اللي غادي بها انايا غادي يجيك ساهل انك تستوعب الدرس. انك تفهميه وتقد توصليه حتى ثاني لناس اخرين، حيت لا بقيتي مخربق الخدمة وقت الامتحان، وقت كيكون عليك stress، وقت كتكون نتايا مضغوط، كتخربق لك كلشي. donc عليها بقى غادي بالتنظيم. اهم حاجة هي انك تنظم طريقه الخدمة ديالك او ال méthode كيفاش كتخدم نتايا. alors دابا في النهايه، donc شنو هما الحلول ياك؟ donc الحل هو انه Q تساوي هي واحد QM عامل لي un moins ال expo ديال moins t sur واحد RC. donc دابا هذه هي النتيجه، هذا هو الحل ياك ديال l'équation différentielle par واحد Q، avec ان QM تساوي هي واحد C fois E. علاش؟ حيت انا هنا عندي E وهنا عندي واحد C ياك. donc باش نعوض انا هاد UC، غتبقى ليا واحد E fois C. donc E fois C انا شونجيتها بهاد QM ياك، مضروبة في واحد moins E moins t sur واحد RC، واني جبت الحل ديال المعادلة التفاضلية التي تحققها الشحنة Q.